يا ودي يا ودي. نعم يا هم. بقول لك ايه، انت عندك العاب ايه النهارده؟ انا عندي العجله. عجله ايه يا عم؟ لا العجله دي ما تستحملنيش، انا لو قعدت عليها تتكسر نصنا، انا تقيل خالص. يا كابتن امريكا، يا كابتن امريكا. نعم يا هولك. نعم. هنعمل ايه في المشكله دي دلوقتي؟ احنا لازم نتصرف، احنا لازم نطلع الرحلة بتاعتنا. ايوه لازم، بس انا مش عارف خالص هنعمل ايه. طب استنى منده على باتمان كده. يلا يا باتمان، يا باتمان. ايوه يا هالك، عايز ايه يا هالك؟ هنعمل ايه في المشكلة دي؟ ايوه نعمل ايه، نعمل ايه؟ هنسافر ازاي؟ استنى استنى، بص انا هندي على سبايدر مان، تعالى يا سبايدر مان بسرعة كده لو سمحت. دلوقتي يا سبايدر مان احنا مش هنعرف نسافر في حته ونسيب مدينه الالعاب لوحدها، عشان الاشرار ممكن يهاجموها. فعلا ممكن يهاجموها ويكسروها وكده. طب هنعمل ايه؟ مش عارف خالص. بصوا دلوقتي انا عندي فكره حلوه قوي. تعالوا نروح عند وودي في محل الالعاب بتاعه، وممكن نلاقي العاب شكلنا نسيبهم في مدينه الالعاب، عشان الناس يفتكروهم ان هم احنا، ويخافوا الاشرار يخافوا يهاجموا مدينه الالعاب، والالعاب دي موجوده كانها احنا يعني. ماشي. اه انا فكره. يلا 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 دلوقتي، يلا بسرعه، تعالوا يلا نروح كلنا على وودي، يلا يا اصحابي، عشان نشوف اللعب اللي عنده ونشوف هنعمل ايه. ماشي. ايوه الالعاب الجميله، تعالوا اشتروا، تعالوا العاب جميله. يا وودي يا وودي. نعم يا هم. بقول لك ايه، انت عندك العاب ايه النهارده؟ انا عندي العجله. عجله ايه يا عم؟ لا العجله دي ما تستحملنيش، انا لو قعدت عليها تتكسر نصنا، انا تقيل خالص. ما عندك ايه الحاجات اللي وراك دي؟ العرايس دي. اه ايه ده العرايس دي شكلنا خالص، ده حلوه دي، احنا عايزين عرايس من دي. يا وودي استنى كده، يا باتمان تعالى بسرعه يا باتمان. ايوه يا هالك، في ايه؟ الحق، شفت العرايس الجميله دي؟ ايوه دي جميله خالص. ايه ده في واحد شبهي خالص هنا، العرايس اللي ورا دي حلوه قوي. طب بقول لك ايه، تعالى كده بص، في واحد وراك ده، الحق. اه ده هالك اهو، صغير، انت صغير يا هالك. بقول لك ايه يا هالك، تعالى نفتح العلبه دي كده بسرعه. ايه ده، الحق، ده في ورق شخصيات كتيره. الله، ايه ده الرجل النمل اهو صاحبنا، وكمان ايرون مان. وايه ده صورتي انا اهوت، انا باتمان. الله، وكمان ايه ده مين ده سبايدر مان صاحبنا، وسوبر مان، وانت اهوت. الله، انت شكلك بتتكشر ليه كده يا هالك؟ الحق، ده كمان اسمه ايه صاحبنا ده وولفرين صاحبنا. الله، ده كلهم اصحابنا، شكلهم جميل خالص. طب بقول لك ايه يا وودي، ممكن ناخد الالعاب دي نشتريها؟ ايوه طبعا، ايوه كلهم لو عايزين، والعجله كمان. طب افتح يا هالك كده اللعبه دي. حاضر، افتحها اهو، اشوف ده شكلي خالص. استنى كده، ده حتى لابس شورت لونه قريب من اللون اللي انا لابسه. استنى كده، الله، ده جميله قوي اللعبه دي يا وودي. الله، ده حلوه خالص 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 خالص. ايه ده؟ بس هو سؤال يا وودي لو سمحت، هو راسه كبيره ليه كده يا وودي؟ الله، انت اسمك ايه يا حبيبي؟ انا اسمي هالك الصغير البيبي. ايه ده بيتكلم، ده شكله جميل خالص. الله، ده حلو قوي، شوف الراس بتلف ازاي، وايديه بتتلف وتتحرك، دي لعبه جميله قوي. لا انا مش لعبه، انا هالك حقيقي بس بيبي. لا انت لعبه. طب اقول لك ايه يا هالك، تعالى ننده على سبايدر مان كده يتفرج معانا. يا سبايدر، يا سبايدر. نعم. تعالى، ده في حاجة جميلة قوي هنا. ايه العروسة الجميلة دي؟ الله، بص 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 بص. إيه؟ انا هجيب واحد شبهي. هجيب مين ده؟ هات باتمان، اجيب باتمان ده شبهي. الله، ده حلو قوي، استنى انا هفتحه انا. الله، استنى يا ولاد، تعالوا كده. الله، ده باتمان جميل. الله، حلوة قوي. ايه ده، استنوا، ده شكله جميل خالص. ايه ده، بس في حاجه كده يا وودي برضو انا خدت بالي منها. ايه في ايه؟ راسه كبيره برضو. ما هو كلهم كده عادي، كلهم كده، دي عشان العبه كده. هو ايدي مش بتتحرك ولا ايه؟ اه ده ايه اللي ماسكه في ايده ده؟
ده ماسك سادة رسمي. انت يا نونو انت اسمك ايه؟ انا اسمي باتمان النونو. لا لا انت مش باتمان، انت لعبة. لا انا باتمان الحقيقي بس نونو. بجد بجد؟ استنى ده في لعبة كمان، كابتن امريكا هناك اهو، استنى لما نجيبه. تعالى هتقولي يا ودي لو سمحت. ايوه طب استنى اما ننده على كابتن امريكا، شيل العجلة دي من هنا يا ودي لو سمحت كده. الله تعالى يا كابتن امريكا. نعم نعم. ايه ده؟ واحد شكلك بالظبط يا كابتن امريكا. طب اتفضل افتحه. الله ده حلو خالص. اوه ايه ده يا كابتن امريكا، ده شكله خالص. الله ده حلو قوي. ده كابتن امريكا نونو ده ولا ايه؟ بس شكله لعبه وراسه كبيره برضه. ايوه ما هو كلهم راسهم كبيره. اه بس ده لعبه. لا انا مش لعبه، انا مش لعبه، انا نونو، انا صغير، انا كابتن امريكا حقيقي بس صغير. لا يا عم انت لعبه. انت لعبه، انت لعبه. لا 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 انت لعبه. ايوه ده احنا كده عندنا تلاتة يا اصحابي. ايوه ده كمان خالص. ايوه في حد تاني يا هودي عندك؟ ايوه ايوه ده شكلهم حلو خالص. أيوة يا هودي الصغيرين دول عندي. امال فين سبايدر مان؟ ده اهو اهو. لا ده مش سبايدر. امال ايه؟ ده ايرون مان. الله طب بصي بصي دلوقتي يا سبايدر، مش مشكلة، هو بس مفيش عروسة شكلك، بس احنا ممكن ناخد اللعبة دي شكلك وخلاص. ماشي؟ اه. طب تعالى اما نفتحها. افتحها انت يا سبايدر مان. ماشي هفتحها. الله دي جميلة خالص. الحق يا سبايدر مان، ده شبه ايرون مان بالظبط. الله وبرده راسه كبيرة. ايه موضوع الراس الكبيرة دي؟ ما هما كلهم. اه ده شكله تحفة، حلو خالص. شكرا يا ودي على الالعاب الجميله دي. يعني انت النهارده جبت لنا هالك البيبي وباتمان البيبي وكابتن امريكا البيبي وكمان جبت لنا ايرون مان البيبي. ما تنساش بقى المره الجايه تجيب لنا حاجات كمان، سبايدر مان زي صاحبنا البيبي ده وبقيت اصحابنا الكتير اللي كانوا مرسومين على ظهر العلبه دول. ماشي ماشي يا ودي. لو سمحت جوه احنا بقى ناخد الالعاب دي عشان عايزينهم يعملوا لنا حاجه، يخدمونا خدمه كده جميله مش هنقول لك عليها طبعا دلوقتي يا ودي عشان ايه ده سر يعني وكده. ماشي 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 ماشي. بصوا يا العاب يا بيبي انتم، احنا دلوقتي عايزين حاجه مهمه. احنا دلوقتي هنطلع رحله كلنا احنا الكبار، ومش عايزين حد في مدينه الالعاب يعرف خالص ان احنا سافرنا ولا كده. ماشي؟ هنركب المركب ونتفسح بيها شويه، وانتوا هتعملوا بقى كانكم ايه انتوا مكاننا يعني وكده عشان ما حدش يعرف، عشان الاشرار ما يعرفوش ان احنا سافرنا وكده. ماشي؟ هتسمعوا كلامنا وتبقوا شاطرين. بصوا احنا دلوقتي المركب الجميله دي هتركن هنا في مدينه الالعاب، هنخبيها هنا طبعا محدش هيشوفها، نخليها لغايه بكره عشان نركب نسافر بيها. ماشي خلاص. يلا انتوا بقى هتحرسوها، احنا هنروح ننام وانتوا احرسوها لغايه الصبح. ماشي؟ وايه الصبح بدري خالص خالص احنا هنصحى من النوم. باي باي يا سبايدر. باي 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 يا سبايدر مان. يلا انت هتمشي دلوقتي. يلا باي مع السلامه. بصوا يا اولاد احنا هنمشي بقى كلنا. ما انت هتمشي انت كمان يا كابتن امريكا؟ ماشي يلا مع السلامه. باي. وانت كمان يلا يا باتمان يلا. خلاص انا ماشي دلوقتي يا هالك اهوت، بس دلوقتي وخليهم بقى ياخدوا بالهم عشان الاشرار الوحشين. ماشي؟ يلا انا همشي انا كمان. باي يا اولاد. باي مع السلامه. مش هوصيكوا بقى يا اولاد. ماشي؟ مش هوصيكوا علشان الاشرار الوحشين. خلوا المركب دي وراكم كده، فحطوها وراكم خبيها وراكم عشان محدش يشوفها. ودلوقتي محدش ايه يشوفكم خالص غير الصبح، يعني انتوا استخبوا برضه عشان هم عارفين ان احنا لسه موجودين لغايه الصبح كده. ماشي؟ انا همشي بقى. يلا باي يا اولاد مع السلامه. خلاص. ايه ده؟ ده سابوا المركب ومشيوا. الله بقول لكم ايه يا اولاد، ما تيجي ناخد لفه بالمركب احنا ونضحك عليهم وناخدها ونمشي احنا. يلا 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 هات المركب هنا هنركب كلنا. يلا يلا انا هالك البيبي هركب. الله هالك البيبي ركب يا اولاد، وكمان ايرون مان ركب يا اولاد. الله
تعالى يا كابتن امريكا تعالى. ومين كمان لسه في مين؟ باتمان النونو. يلا كلنا ركبنا. يلا بقى احنا هنمشي. احنا باي، مع السلامه. ايه ده؟ ليه مدينه الالعاب فاضيه؟ ايوه الحقي ده هالك هيجي، احنا بقينا الصبح وهالك جاي. ايه ده؟ العيال راحوا فين؟ الله، العيال اختفوا. ايه ده؟ يا باتمان يا باتمان، تعالى يا باتمان، تعالى يا باتمان. مام في ايه؟ يا عم انا بنده على باتمان، تعالى مش مشكلة، تعالى يا كابتن امريكا. العيال مش لاقيهم. ايه والمركب كمان؟ ايه ده؟ والمركب كمان؟ الله، وبعدين ده ضحكوا علينا ولا ايه؟ الله. ايه يا هالك صوتك عالي ليه يا هالك؟ فين؟ ايه ده؟ العيال راحوا فين؟ وفين المركب بتاعتنا؟ مش عارف. الله؟ ايوه طبعا. وبعدين بقى ضحكوا علينا وخدوا المركب بتاعتنا وهيعملوا الرحله بتاعتنا واحنا اللي هنفضل هنا. لا ايه رايكم بقى يا اصحاب سيمبا في الالعاب الجميله بتاعت النهارده الجديده دي؟ هالك النونو وباتمان النونو، ايرون مان النونو، وكابتن امريكا النونو. ده ضحكوا على الكبار وسرقوا المركب وطلعوا الرحله بيها. بس يا ترى بقيه الحدوته ايه بقى؟ مش عارفين. عاوزين تعرفوا بقيه الحدوته؟ اعملوا لنا لايك، اعملوا لنا لايك يا اصحابي، واشتركوا معانا في القناه، وما تنسوش تفعلوا الجرس. لو لقينا الفيديو ده معمول عليه لايكات كتير وناس كتيره شافته، ابعتوه طبعا لكل اصحابكم. لو ناس كتيره شافتكم هنعمل لكم الجزء الثاني من الحدوته، ونقول لكم حصل معاهم ايه في الرحله الجميله اللي طلعوها دي، والمركب حصل له ايه الجميل اللي لونه برتقاني اللي احنا لسه شايفينه من شويه. يلا دلوقتي هنقول لكم باي، ونقول لكم استنونا مع اللعبه الجميله بتاعت بكره. ما تنسوش، مع السلامه، باي.